ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بسم الله. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لأنك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي، جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد، والعلم البدر حرام، غير اني على قد الهقاوي مقتدي، واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانه المسباح يلعب في يدي، لبيوته اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفه هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك، نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي، من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي، ما لو عليه اللي من الجوع تجول بالمفرق، ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي، من عقب ضيفنا لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي، واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي، قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي، واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي عنده عدي، جيته وانا كلي فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لانك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي، جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد، والعلم البدر حرام، غير اني على قد الهقاوي مقتدي، واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانه المسباح يلعب في يدي، لبيوته اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفه هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك، نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي، من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي، ما لو عليه اللي من الجوع تجول بالمفرق، ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي، من عقب ضيفنا لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي، واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي، قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي، واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي عنده عدي، جيته وانا كلي فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لأنك على نهج الذي صيتك ماشع في بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لأنك على نهج الذي صيتك ماشع في بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد والعلم البدر، حرام غير اني على قد الهقاوي مقتدي. واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانه المسباح يلعب في يدي. لبيوتي اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفه هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي. من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي. ما لو عليه اللي من الجوع التجوله بالمطر، قال ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي. من عقب ضيفانه لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي. واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي. قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي. واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي عنده وعدي. جيته وانا كلي فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لأنك على نهج الذي صيتك ماشع في بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد والعلم البدر، حرام غير اني على قد الهقاوي مقتدي. واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانه المسباح يلعب في يدي. لبيوتي اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفه هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي. من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي. ما لو عليه اللي من الجوع التجوله بالمطر، قال ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي. من عقب ضيفانه لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي. واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي. قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي. واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي عنده وعدي. جيته وانا كلي فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لأنك على نهج الذي صيتك ماشع في بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لأنك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد والعلم البدر حرام، غير اني على قد الهقاوي مقتدي. واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانه المسباح يلعب في يدي. لبيوتي اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفه هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي. من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي. ما لو عليه اللي من الجوع تجوله بالمطر، قال ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي. من عقب ضيفنا لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي. واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي. قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي. واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي عنده وعدي. جيته وانا كلي فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لانك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد والعلم البدر حرام، غير اني على قد الهقاوي مقتدي. واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانه المسباح يلعب في يدي. لبيوتي اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفه هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي. من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي. ما لو عليه اللي من الجوع تجوله بالمطر، قال ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي. من عقب ضيفنا لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي. واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي. قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي. واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي عنده وعدي. جيته وانا كلي فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لانك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لأنك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد والعلم البدر حرام، غير اني على قد الهقاوي مقتدي. واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانه المسباح يلعب في يدي. لبيوتي اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفه هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك، نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي. من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي. مالوا عليه اللي من الجوع التجول بالمفر، قال ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي. من عقب ضيفنا لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي. واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي. قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي. واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي عنده عدي. جيته وانا كلي فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لانك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد والعلم البدر حرام، غير اني على قد الهقاوي مقتدي. واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانه المسباح يلعب في يدي. لبيوتي اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفه هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك، نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي. من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي. مالوا عليه اللي من الجوع التجول بالمفر، قال ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي. من عقب ضيفنا لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي. واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي. قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي. واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي عنده عدي. جيته وانا كلي فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لانك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لأنك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد والعلم البدر حرام، غير اني على قد الهقاوي مقتدي. واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر. البدر أحضر بشعر كأنها المسباح يلعب في يدي. لبيوتي أسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفة هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك، نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي. من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي. مالوا عليه اللي من الجوع التجول بالمفر، قال ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي. من عقب ضيفنا لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي. واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي. قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي. واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي عنده عدي. جيته وانا كل فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لانك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد والعلم البدر، حرام غير اني على قد الهقاوي مقتدي. واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانها المسباح يلعب في يدي. لبيوتي اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفة هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك، نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي. من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي. مالوا عليه اللي من الجوع التجول بالمفر، قال ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي. من عقب ضيفنا لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي. واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي. قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي. واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي عنده عدي. جيته وانا كل فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لانك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لأنك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد والعلم البدر، حرام غير اني على قد الهقاوي مقتدي. واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانها المسباح يلعب في يدي. لبيوتي اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفة هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك، نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي. من يوم كان الناس في زمن على بسط. الفقر ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي. ما لو عليه اللي من الجوع التجوله بالمفر، قال ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي. من عقب ضيفانه لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي. واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي. قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي. واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي عنده عدي. جيته وانا كل فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لانك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد والعلم البدر، حرام غير اني على قد الهقاوي مقتدي. واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانه المسباح يلعب في يدي. لبيوته اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفه هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي. من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي. ما لو عليه اللي من الجوع التجوله بالمفر، قال ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي. من عقب ضيفانه لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي. واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي. قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي. واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي عنده عدي. جيته وانا كل فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لانك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لأنك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد والعلم البدر، حرام غير اني على قد الهقاوي مقتدي. واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانه المسباح يلعب في يدي. لبيوته اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفه هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي. من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي. ما لو عليه اللي من الجوع التجوله بالمفر، قال ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي. من عقب بضيفانه لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي، واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي. قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي. واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي عنده وعدي. جيته وانا كل فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لانك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد والعلم البدر، حرام غير اني على قد الهقاوي مقتدي. واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانه المسباح يلعب في يدي. لبيوته اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفه هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي. من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي. ما لو عليه اللي من الجوع التجوله بالمطر، قال ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي. من عقب ضيفانه لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي. واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي. قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي. واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي عنده وعدي. جيته وانا كل فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لانك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لأنك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد والعلم البدر، حرام غير اني على قد الهقاوي مقتدي. واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانه المسباح يلعب في يدي. لبيوته اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفه هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي. من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي. ما لو عليه اللي من الجوع التجوله بالمطر، قال ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي. من عقب ضيفانه لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي. واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف. الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي. قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي. واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي عنده عدي. جيته وانا كلي فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لانك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد والعلم البدر، حرام غير اني على قد الهقاوي مقتدي. واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانه المسباح يلعب في يدي. لبيوته اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفه هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي. من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي. ما لو عليه اللي من الجوع تجوله بالمفر، قال ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي. من عقب ضيفنا لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي. واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي. قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي. واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي عنده عدي. جيته وانا كلي فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لانك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لأنك على نهج الذي صيتك ما شعف بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد والعلم البدر، حرام غير اني على قد الهقاوي مقتدي. واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانه المسباح يلعب في يدي. لبيوته اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفه هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي. من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي. ما لو عليه اللي من الجوع تجوله بالمفر، قال ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي. من عقب ضيفنا لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي. واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي. قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي. واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي. حياتي عند وعدي. جيته وانا كل فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لانك على نهج الذي صيتك ماشع في بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد والعلم البدر، حرام غير اني على قد الهقاوي مقتدي. واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانه المسباح يلعب في يدي. لبيوته اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفه هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي. من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي. ما لو عليه اللي من الجوع تجوله بالمفر، قال ابشروا باللي تبونه والله لو كان ولدي. من عقب ضيفنا لفوق ضيوف قدام الفجر، وقبل مد فراشهم بتل على الشبك عدي. واجتر من وسط الغدار شهب وعرض الظهر، اللي على طرف الصحن يبصم شحمها بالندي. هذه حكاية بس ليلة والمواقف وش كثر، يجعل مثواه الجنان وكل رجل مهتدي. قفا ومن صلبه رجال لو لحقهم يفتخر، الكل منهم بالوغى محشوم عن كلمة ردي. واليوم في حلة حفيد له على الطيب اشتهر، عطيته الكلمة وجيت وكلمتي عند وعدي. جيته وانا كل فخر والراس يقدح بالسطر، كله علشان الحمية ابن خالي وسندي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لانك على نهج الذي صيتك ماشع في بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. مبروك يا ناصر وكل اللي علشانك حضر، لأنك على نهج الذي صيتك ماشع في بردي. جاك الحضور ملبي الدعوة ومن باب القصر، جتك التهاني من جميع الناس بالصوت طردي. الشعر ما يبغى تهاون رد والعلم البدر، حرام غير اني على قد الهقاوي مقتدي. واللي دعاني صاحبي فرقت له خشم العذر، احضر بشعر كانه المسباح يلعب في يدي. لبيوته اسلوب فريد ويثلج ضلوع الصدر، واليا نويت النايفه هلت بلا شد جهدي. سلام يا نسل بريك نسل مخلب الصقر، نسل الشجيع اللي فعوله عانقت نجم الجدي. من يوم كان الناس في زمن على بسط الفقر، ما يكرم الضيفان كود اللي بقوته يفتدي. ما لو عليه.